هذا هو ال produit او هذا هو الزيت اللي هناني من المشكل اللي كنت كنعاني منه، واكيد انا متاكدة ان ناس بزاف كيعانيو من هذا المشكل اللي هو كي كنعرفوا في فصل الشتاء بصفة عامة كينشف بزاف. الناس كينشف لهم لحمهم ملي كتخرجي من الدوش او كتخرجي من الحمام، كينشف لك لحمك، كتحسي به ملي كتجي كتبقاي تتحسي بلحمك ناشف وكتبقاي تحكي. فانا كان عندي هذا المشكل وعانيت منه بزاف. مشيت للطبيب، خرجت الدواء، درت les pommades، شربت الدواء، ما قداش ليا. عتقاتني به واحد السيدة الله يجازيها بخير، جونسون. قالت لي ملي تخرجي من الحمام، قبل ما تخرجي يا ربي، ديري الصابون وديري الكيس وديري كلشي صافي، تبغي تخرجي كتاخدي الزيت وكتدهني le corps ديالك كامل وتعاودي تكبي عليك شوية ديال الماء وتخرجي. صافي البنات، من داك النهار الحمد لله. بغيت ننصحكم به لانه لاق ليا، وكاع اللي كتعاني من بحال هذا المشكل هذا هو الحل ديالها، بسيط وسهل. نتمنى انه.